السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا في قناه هاجر. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم معنا في فيديو اليوم. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاع اليوم بخير وعلى خير. وغنهضر لكم ان شاء الله اليوم على البصله اللي هي فعاله ورائعه في العلاج وفعاله في المشكل ديال الحساسيه، المشكل ديال الربو، المشكل ديال الصدر اللي عنده المشكل ديال الكحبه ولا عنده المشكل في الصدر، وفعاله الحلاقه، وفعاله لاي مشكل عندك. البصله كنعرفوا على انتوبيتك وكنعرفوا على علاجيه اللي هي ولا العسل ديالنا اللي هو ديال العلف. انا عندي العسل ديال العلف، ما عنديش العسل الحر، ولكن هو فعال حتى هو مع البصله. اي عسل درتي الا هو ديال السكر، ما نديروش ديال السكر لا، العسل ديال العلف ولا العسل الحر. ولا احسن الا كان الحر. غنقدم لكم اليوم الوصفه، نوريكم كيفاش ديروا البصله كنديروا لها بحال هكا، كنبقاو نحيدوا لها القشره ديالها. شتا نحيد لها القشره، هانتوما كيف ما تشوفوا معايا نحيد لها القشره بحال هكا، ولكن حاول ما نقيسهاش من هنايا. غنغسلها دابا. ننساش اما هاد البصله مكوره، من الاحسن الا كانت هادي ولا هادي، بحال كيما كانت البصله ماشي مشكل، كيما كانت كتخدم. البصله كنعرفوا عليها الفعالات ديالها كيما كانت، ماشي الا الاكل. البصله راه كنعرفوا عليها العلاج اكثر. البصله راه فعاله، البصله راه انتوبيوتيك. هانتوما كيما كتشوفوا معايا اختي، غنوريكم كيفاش تحلوا البصله من الداخل باش انكم ما تحلوهاش من التحت. هانتوما كيما كتشوفوا معايا، هذا ما غاديش نرميه. هانتوما غنحيد لها الكب، ولكن غير بشويه باش ما نجرحها حتى بلاصه، باش ما نحلهاش من التقنيط من هنا ولا من هنا ولا من التحت. هانتوما دابا هنايا خويتو مزيان كما كتشوفوا معايا، حفرتها. دابا هادي غنحيدها وهادي ما غاديش نحيدها، غنشدها نعمرها بالعسل. كما كتشوفوا معايا العسل راه باقي بالشيت ديالو، غنزيد بحال هكا وغنعمر البصله ديالي بالعسل، وغنخليها تبات ليله كامله. نتوما كما كتشوفوا معايا دابا غنغطيها بهذا، ما كنرميش. كما كتشوفوا معايا دابا هي راه غادي تبدا تطلق الماء ديالها. نحيد هذا وغادي تبدا تطلق الماء ديالها، غادي تبات ليله كامله. كنخلو البصله ليله كامله، ومن بعد كنفيقوا مع الصباح كنلقاوها هاد الزلافه عامره بالماء. ملي تكون عامره بالماء كنهزو معلقه، كنديروا معلقه مع الصباح ومعلقه مع العشيه، وكنتبعوها واحد المده حتى ان كنشوفوا داك المشكل اللي عندنا راه تحيد. كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم، وتشاركوا مع اصدقائكم واحبابكم، وكنتمنى ديروا لي ابوني وتخلوا تعليقات ديالكم. اي سؤال مرحبا به. يلا شكرا لكم بزاف، والى اللقاء في الفيديو الاخر ان شاء الله.